نحشيها شويه فول بالبيض اللي عاملينه ده. هو ده فول بالبيض؟ مش احنا برضو؟ ده فول بالبيض. احنا برضو هنحشي حته صغننه تقريبا ممكن نعمل الفول بالبيض. ما احنا عاملين اهو فول بالبيض اهو. سندوتش فول بالبيض. ممكن نعمله سندوتش فول بالبيض. ما هو بس كده. بص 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 بعمل ايه؟ بقفلها كده كويس. وايه ده؟ اهو بقفلها كده ونعملها كده اهو. عمري ما شفت الوصفه دي في حياتي. اهو ده بعمل كده. خلاص فهمتوا؟ فين؟ نعمل واحده كمان بقى. انا عمري ما شفت الوصفه دي في حياتي. هو ممكن نعمل واحده؟ هقول لك تعمل واحده. يلا هحشيها لك وانت تعملها. ماشي؟ ماشي. وانا برضو. وانت برضه. كلنا. يلا اتفضل اقفلها بقى. تعرف تقفلها؟ لا بس لا، انا أهو. عارف احطها. ماشي عرفت. يلا اقفل. اقفل كده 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 اقفل كده كويس. دوس عليها كويس عشان ما تتقفل كويس. كده من فوق كده. من فوق. من فوق. من فوق خالص. من فوق هنا كده. عشان اللي فوق دي لو ايوه عملناها كده. ايوه. بعدين نعمل كده ونقفلها ونعمل واحده. فهمت انا.